سلام، مرحبا بكم. راني عاودت رجعت لكم فيديو جديد على قناتي. نرحب كاملين انضموا معايا جدد في هذه القناة. شكرا جزيلا لكم لانه وصلتوني ل 1000 مشترك. ان شاء الله المزيد من تفاعلاتكم معايا ان شاء الله. ربي ان شاء الله يفتح عليكم ويعطيكم مشرف في خاطركم. ان شاء الله توصلوا الحاجة اللي راكم تمنينها عاجلا ليس باجل. ان شاء الله يا ربي كل حاجة راهي في قلبكم وراكم حابينها تجيكم حتى لعندكم. قولوا امين ان شاء الله. بالصلاة والسلام على اشرف المرسلين. نبداو هاد la vidéo مباشرة. اليوم جيت نكمل لكم la vidéo السابق اللي درت لكم تاع المكياج، برغم من انه ما جابليش شوية المشاهدات، mais معليش، قلت نكمل لكم الجزء الثاني خير من اللي نخليه يقعد لي هكاك، لانه جزء يعني بزاف هايل وبزاف مليح، وراح تلقاو فيه بزاف منتجات راهم دارجين حاليا وراكم تطرحوا عليهم des questions وما راكمش لاقيينهم الاجوبة. قبل ما نبدا ما تنساوش ترحموا على جدة تاعي الله يرحمه، ما تنساوش ترحموا لي على نانا تاني الله يرحم كامل امواتنا، والله يرحم كامل يعني اموات المسلمين ان شاء الله. نبداو باول منتج، donc راح نكملو. درنا les étapes الاولين كامل تاع الوجه بديت لكم بهم، دوكا رانا رايحين نكملو التكملة فقط، اللي هما نبداو بال fard à joues او احمر الخدود. من ضمن احمر الخدود المفضل عندي هو هذا البنات، كيما تحطيه كيما يلصق، ما بيش دوكا حاليا راهو متوفر لا لا لا، بصح راهم داير ضجه. شوفي كي تحطيه في نقطة وديريها appliquيها في وجهك directement، ما تستنايش تقولي خلي برك يبقى لك لاصق كيما راه. ولا فتي وحطيتيه نقطة وما زربتيش دمجتيها بيدك راح تبقى لك. شوفي كيما بقات لي في يدي انا، كي ديري تappliquer واحد ثلاث نقطات لا نقطة ولا زوج، ça dépend انتي واش الكمية اللي راكي حابة، تبداي تappliquيها بيدك directement ولا بال beauty blender مباشرة، ولا راهي في يدك. لا ما راهيش في يدك غير appliquer بيدك طول، طبطبي هكذا طبطب على يدك، يبقى لك نهار كامل وما يتزعزعش من بلاصتو. هايل بزاف. كاين اللون هذاك الوردي وكاين فيه تاني هذا اللون الاحمر. للامانة انا عجبني بزاف اللون الوردي اكثر من اللون الاحمر. اللون الاحمر مايل شوية للبنفسجي. كاين ناس donc يحبوا هذا النوع ولا هذا اللون من ال fard à joues. انا نحب اللون اللي قلت لكم عليه الاول، هو مليح لكن يميل شوية للبنفسجي. donc انا استعملتهم في زوج وخلصتهم في زوج كما راكم تشوفوا راهم مكملين عندي. زدت حوست عليهم هنا في ال quartier والبلاصه اللي نسكن فيها انا ما زدتش لقيت فيهم للاسف، ما زدتش لقيت منهم خلاص، mais لقيت fard à joues خلاف عوضني عليهم. دوك نوري لكم كامل les étapes في هاد la vidéo ان شاء الله. قلت لكم شوفوا اللون الثاني هاوليكم، دوك نوريه لكم كيفاش هو ثاني راهو نفسه بالضبط، راهو يجي كيما طلاء الاظافر. انا نهار اللي شفت اول مرة كون ما جيتش متبعة في اليوتيوب وما نعرفش الناس ما اللي يديروهم، كون راني نقول بالك راهو طلاء الاظافر، mais كي شفتو مليح ولقيتو باللي fard à joues. شوفوا اللي اللون تاعو حلو، ماشي مش حلو بصح مايل شوية البنفسجي، وانا نميل للورديات اكثر كيما قلت لكم. mais استنزفتهم في زوج، خلصتهم في زوج، درت منهم الزوج هايلين على الكيف. هذه النوعية الاولى تجي سائله، خاصة الناس اللي ما تحبش دير البودره في وجهها، ولا مثلا تحب وجهها يجي glowy شغل يجي برق عليك وعلى هادو على الكيف، ويبقى لك النهار بكل يا البنات ما يتزعزعش من بلاصتو. للعرايس والبنات اللي يحبوا يخرجوا ما يديروش مكياج بزاف في وجههم، عليكم على هذا، شوية في شويرباتك، شوية في خدودك، شوية فوق عينيك، وانتي c'est bon خرجتي. تقدروا ديروا تاني في الشوارب يقعد هايل وما يصرالو والو، ما يتزعزعش من بلاصتو، كيما الخدود كيما الشوارب. قولوا لي نتوما وين اللون اللي عجبكم اكثر، هذا ولا اللون الوردي؟ يعني كل واحد والاختيار تاعو اكيد، والاذواق راهي تختلف. من نوعية هايلة بزاف تاع Fenty Beauty، top البنات، رايع رايع رايع. اسمه teint، اسمه teint، يعني انتي كي تقولي عطيلي مثلا الا مش من الناس اللي تحوس وكذا، انا من الناس اللي تحوس ندخل الحانوت و rechercher الحوايج راني حبتهم، ولا ماكش هكا قول له teint fard à joues، fard à joues teinté ولا teint fard à joues ولا كيما هكذا، راهو يعطيهولك وحده parce que راهو معروف ومشهور جدا. يجي في la boîte تاعو باش تعرفيه باللي ما راهوش تقليدي، يعني ما راهوش مزيف. تلقاي معاه هذا ال paquet تاعو اللي بعتوه تاع الشركة بعد معاه directement. انا الاول هذاك الوردي شريته هو الاول، ال boîte تاعو طيشتها راحت لي الله غالب. الثاني بقات لي فيه ال boîte تاعو parce que شريتو عندي بزاف بصح شوية يعني مازال عليه الحال كيما نقولوا، donc مازال محافظة عليه في ال boîte تاعو. تلقاو مع الورقة هذيك باش تعرفوه كيفاش تappliquer وكيفاش ينعتوا لكم les étapes تاعو بالضبط كيفاش، باش تعرفوا بلي راهو ماهوش تقليدي. ثاني حاجة الغني عن التعريف تاع المنتج تاع Sheglam هذا اللي دار ضجه بالالوان تاعو وب l'applicateur تاعو وطريقه الاستعمال تاعو، كل شيء فيه مميز مع جد مميز مميز على الاخر. شوفوا البنات، يجيب معاه، شوفوا هذا كي ديريه ما تخافيش منه، حطي. ومن بعد ديريها appliquer بالعقل بيدك، ولا تحبي بال beauty blender ولا بالشيتا، كل واحد كيفاش يحب. انا شريت هذا اللون البني المايل الى البرتقالي. نحب نستعمل هذا اللون وهاد الالوان، نحب نستعملهم في فصل الخريف، ولا كي يبدا الصيف يخرج يبدا يدخل في فصل الخريف كيما هكذاك، حتى النهار يبدا يدخل شوية الشتاء. نحب هادو الالوان تاع الخريف، الالوان البنية، لانه نوليو نلبسوا اللون البني اكثر، نميلوا ال orange شوية، ال brique، نروحوا يعني لهاد les couleurs يخرج معاهم حبوباتي هذا ال fard à joues. انا شريت منه واحد برك، شريت هذا عجبني بزاف، يدير 45,000، وهذاك الاول اللي كنت نوري لكم فيه يدير 25,000. حاليا والله ما على بالي شحال يدير، mais يدير ب25، فهذا ب45,000. دوكا تاني والله ما على بالي ولا طلع ولا نقص، ما على باليش، لانه كي خرج في وقته خرج بزاف دارج، ودوكا مازال دارج، ومازالوا يزيدوا يديروا فيه بزاف، مازالوا يزيدوا يديروا فيه بزاف les couleurs، وداروا حتى فيه ال highlighter. لو كان لقيت فيه ال highlighter لهنا كون راني شريته ووريته لكم. ال highlighter تاعو تاني بزاف، ولا لقيتوه غير شريوه، هايل بزاف. منتجات شيغلام غنية عن التعريف وما راهيش غالية بزاف. نروحوا لثالث واحد، قلت لكم هذا اللي عوضني على هذاك الاول خلاص اللي وريته لكم fard à joues الاول. البنات يهبل يهبل يهبل. وشوفي ديريه في شواربك، ديريه فوق عينيك، ديريه منا في خديوداتك يا البنات، on dirait راكي t'appliquer فيه زبده، يهبل وطري ويسخف. وكي ديريه كيما هكذا حطي منه شوية برك وشوفي خديوداتك كيفاش، وصدقيني كيما تروحي كيما ترجعي يبقى لك نفسه، ما يتبدل فيه والو، ما يتزعزعش من بلاصتو، وحلو حلو حلو، يهبل يهبل. انا شريت هذا اللون الوردي، هو كي تشوفيه من برا تلقيه احمر، بصح كي تقعدي مركزه فيه يظهر لك باللي راهو يدير اللون الوردي. رايع بزاف البنات، يهبلوا فيه بزاف الالوان. راني مخمه بربي ان شاء الله نزيد نشري منه باقي الالوان تاعو، كاش ما نزيد نلقى الوان هكا مليوحين راني نشري منهم، كيما اللون البرتقالي انا نحبه. نشري ثاني مش البرتقالي برتقالي كيما وريت لكم دركا، شفتوه في يدي راهو هايل على الكيف اللي قبلو تاع شيغلام. وهذا تاني قلت لكم فيه الالوان بزاف، يهبلوا يهبلوا يسخف البنات. ولا لقيتوه غير شريوه، ديروا له capture وديوه، لانه راهو داير ضجه هاد الايامات، الغاشي كامل راهم يشريو فيه. يهبل البنات، رايع يسخف يسخف. انا عجبني وحاليا راني نستعمل غير فيه هو، ما راني نستعمل حتى fard à joues اخر. مع انا نشتي تكون البشرة تاعي glowy، ما نحبهاش تكون mate، يعني ما تكونش بشره ناشفة، نحبها تكون حيوية. ندير هذاك. ثالث ولا رابع منتج هو هذا، راني وريته لكم ونعاود نرجع نوريه لكم ونبقى ديما نوري لكم فيه لنهار تلقاوه تشريوها البنات، ما تستغناوش عليه. هذا لازم يكون كاين عند كل طفله من الاخر. ما نحبش نفهم، ديريه gloss، ديري فوق عينيك، ديري في خديوداتك. على بالي راني نقول فوق عينيك تقولوا كيفاش دير وردي فوق عينيها، لا لا حبيبتي انا مش نكثر هذيك ال rose اللي تجي من بعيد تبان، شتي شوية برك كيما كان appliquer باش ما تقعدش هذيك المنطقة ما عندهاش لون. donc t'appliquer خدودك، t'appliquer شفارك، t'appliquer منا، وهذيك المنطقة تقعد بدون لون، خاصة الناس اللي ما ديرش ال concealer ولا اللي ما توصل لهاش ال fond de teint. من احسن تحطوا شوية كيما هكذا. انا ندير فوقها ال fond de teint، ندير ال concealer وندير شوية تاع نقيطات كيما هكذا برك باش تعطيني لون حيوي للبشره تاعي، يجي الوجه حيوي. ولا شفتو جاكم يجي mat وتقولي علاش انا الناس كيديروا يجيو باهيين، انا كي ندير نجي شوية ça va pas، عليك وعلى فوق عينيك ما تخليهمش هكذاك. وثاني الماسكارا اللي لازم تكون ماسكارا مليحة، راني وريته لكم في فيديو سابق، اللي مازال ما شافوش غير يروح يشوف les mascaras بزاف رخاص وغالي وباهيين، حنقول لكم غاليين رخاص يهبلوا وبزاف ملاح، l'applicateur تاعهم على الكيف. هذا البنات اللون الاصفر، ما تروحيش تجيبي لي البرتقالي تقولي خلود قالت، جيبي لي اللون الاصفر وديري حبيبتي وساليني بخير، واحد ال glow يمدها لك في وجهك، ما تحتاجيش معاه highlighter، ما تحتاجي معاه والو. ديروا له capture البنات، راهو غني عن التعريف وهايل بزاف. ديريه gloss في شواربك ويقعد لك يتنحى لك ال glowy تاعو من شواربك، راح يبقى لك اللون تاعو لانه يعطي لون. نفس الشيء يبقى محافظ لك في خدودك، ما يتزعزعش من بلاصتو. نروحو directement اللي شو اسمهم، شوفوا خلينا نروحو directement les rouges à lèvres بلا ما نروحو، لانه فيهم بزاف، فيهم gloss، فيهم rouge à lèvres، فيهم lip liner، donc فيهم كذا من حاجة. c'est pour ça ما لقيتش كيفاش نلم لكم اسم واحد ليهم. شوفوا اول واحد هو هذا البنات، البنات شوفوا لي ما نهدرش وما نكثرش الهضرة، شوفوا لي l'applicateur تاعو، شوفوا لي اللون، شوفوا لي الكياته، شوفوا لي الحلاوة، وشوفوا لي هذيك النعمة تاع البريق اللي فيه. تحفة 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 تحفة. واكثر rouge à lèvres نحبو وكي لقيتو شريتو وما ندمتش عليه هو هذا، يهبل. رقمه 307 ولا 407، حاجة كيما هكذا. المهم راهي في اللون تاعو راهو باين كي تلقاوه راهو يبان لكم في الكاميرا كيما راهو ظاهر كيما راه كي تلقاه يا حبيبتي. يدير 35,000 ومشي خسارة فيه، صدقوني مشي خسارة فيه خلاص. وهذاك اللي كنت نوريكم فيه ال fard à joues اللي قبله، من ضمن ال fard à joues ات هذاك الاخر اللي وريت لكم البغطه تاعو اصفر، هذاك ثاني يدير 25,000 والله 20,000. يهبل البنات، يسخف على الكيف البنات. هذا غير شريوه والله. كنتي طفله، كنتي عروسه، كنتي ماكثه في البيت، متزوجه، ما باليش انا، هذا لازم يكون عندك. شوفي شوفي شوفوا لي كيفاش راهو يهبل يهبل في يدي وكيما هكذا. اما في شوارب ما نحكي لكمش، تحفة تحفة تحفه، يهبل يهبل. ما تقولش كيفاش البريق انا نديرو نخرج برا، ماهوش هذاك البريق اللي ما خلينا باش ما نكونوش شوية زعما شوية الانسان، لانه دركا راهي دارجه الحكاية تاع الشوارب يكونوا مبرقين ويكونوا فيهم شوية ديك البراق، كامل راهم كيما هكذا. وخليوني راهو كاين بريق من بريق، انا اللي راني نوريكم فيه البريق تاعهم مليح. شوفوا لي ال fard à joues كيفاش ما حبش يتنحى من صبعي، راني نمسح فيه بكل قوة بال lingette، والو والو والو، ما يتنحاش ما يتنحاش. هذا لازم تغسلي وجهك وتعاودي تغسليه باش يتنحى من وجهك هذاك ال rouge à lèvres. تحفة البنات، اللي وريت لكم كامل ملاح. ملي يبقى دايم وصح ما يتنحاش هو هذاك الاول اللي يشبه للصبغه، هذاك الثاني كيما تروحي به كيما تجي، الثالث ثاني كيما تروحي به كيما تجي، بصح كي تغسليه ولا تقيسيه كيما هكذا ولا من الناس اللي تحطي في خدها بزاف يتنحى، باش ما نكذبوش على بعضنا، بصح هذاك الاول يلصق روعه. نروحو تاني لهذا تاع كيكو الغني عن التعريف واللي دار ضجه. هذا اغلى rouge à lèvres عندي، 75,000 شريته ومانيش نادمة عليه، ومعزتو ومكرمتو ومخبيتو. حاليا غير الاخت تاعي اللي كل ما تجي عندي راهي ديرو. انا من حبي ليه ومن حلاوته عندي ومن غلاوته عندي، ماشي parce que غالي، هو انا نحبو. Rouge à lèvres نموت عليه، نديرو غير في تعود عندي هكذا كي نقولوا حنا خرجه intéressée ولا حاجه، مثلا عندي مثلا مقابله ولا عندي مثلا عرس ولا حاجة اللي كي نقولوا حنايا ديري حاجة تروحي بها ما شاء الله. حطيه هو كديريه وحده، اللون هذا كديريه وحده، من بعد راهو ينشف يولي mat، باش نكونوا على بالنا وما يتزعزعش من بلاصتو. ما تقولوا ليش انا شريته وتزعزع، انا نهضر على كيكو الحقيقي تاع 75,000. دوكا راهم ولاو يخرجوا منه بزاف des modèles وتلقاهم مرخص شويه. ما نكذبش عليكم، انا شريت هذا وما زدت شريت منه، لانه هذا هو اللون الوحيد اللي كنت حابته ينضم للمجموعة تاعي وجبته مليح بزاف. انا عجبني ما نكذبش عليكم، ساعدني بزاف وهايل، واللون تاعو حلو يهبل، من لون البنيات مش من ال rose. جبته بني، كاين فيه الالوان، انا جبت بني. شوفوا باش نعطيكم نصيحة عليه، كي تابليكي حبيبتي خليه ينشف ومن بعد ديري فوقه اللون الشفاف اللي فيه ولا ال gloss اللي فيه، لانه ولا درتيه هو ومن بعد ابليكيتي فيه فوقه شوفي كيفاش يولي لك، راهو يتمسح. ولا حبيتيه شغل يجيك خفيف ديريه هو ومن بعد ابليكي فوقه هذا الشفاف تاعو وابليكيه بصبعك، شوفي كيفاش اللون اللي يعطي لك يجي حلو ويهبل، يعني فيه قدام الاستعمال. انا c'est pour ça نحبو، نحب نديرو mat كي تنفح ليها ال mat، نحب نديرو glossy كي ينشف خلاص ومن بعد ندير له فوق ال glossy تاعو يقعد لي كيما راه ما يتزعزعش من بلاصتو ويجي يهبل ويجي شواربك يسخفو. ولا حبيتو ثالث لون اللي وريت لكم اللي ديري كي تحطيه هو directement تحطيه فوق ال glowy تاعو ولا ال gloss تاعو وتبداي تابليكيه بصوابعك يجيك لون خرافي وما تلقايش عند اي واحد. ثلاث اسرار راني مديت لكم على كيكو ما كنش عاد تلقاهم في اي مكان. ننتقلوا الى منتج اخر اللي هو هذا اللي دار ضجه ودار حاله mais خلود كي شريتو. شوفوا انا كي جيت راح نشريه عجبوني les couleurs تاعو كامل، عجبني اللون 5 ورقم 3 ورقم 2. انا كي رحت على اساس رايحة نشري رقم 3 من الالوان المفضلة عندي، انا عندي des couleurs نحطهم في شواربي عندي محددين عندي، انا ما نحطش جميع الالوان malgré عندي جميع الالوان في الدار. والله يا البنات اي لون تطلبوه راهو عندي في الدار متوفر، لكن انا عندي des couleurs اللي نحب نديرهم في اوقات معينة باش ما نكذبش عليكم. كاين des couleurs نحبهم للايام اليومية كيما نقولوا، كيما هادو les couleurs اللي راني لكم فيهم تاع الايام اليوميه. ونحب ندير لكم les rouges à lèvres كامل اللي راهم ظاهرين تاع العرس وتاع منا رانا ما نخلصوش، بصح انا جبت لكم تاع بشكل يومي اللي يستعملوه بشكل يومي. شوفوا هذا اللون رقم 2 رقم 3، انا كي رحت نشريها البنات رحت ما بين رقم 2 رقم 3 ورقم 5، هادو اللي كنت دايرتهم في بالي نشريهم. mais انا كي رحت على اساس رايحة نجيب رقم 3 لانه من ضمن الالوان المفضلة عندي، عجبني يعني. قلت خليني نشري رقم 3. كي رحت ما لقيتو خلص، لانه غاشي كامل شراه. اللون تاعو حلو بزاف، ونهار خرج درج بزاف، وحاليا والوقت هذا راهو دارج بزاف هذا ال gloss، هذا ال rouge à lèvres يعني. شوفوا اللون تاع رقم 2 هايل بزاف، عجبني انا رقم 3 هذا عجبني باش ما نكذبش عليكم. في الاول كي جربته جاني شوية bizarre، في شواربي كم نعرف جاني واحد الزي هكذا، ومن بعد كي عرفت كيفاش ن appliquer ه c'est bon لقيتو مليح، عجبني يعني للامانة. mais ما رانيش نستعمل فيه بكثرة، لانه كاين des rouges à lèvres كما قلت لكم نحب نعززهم عندي ونحب نستعملهم في ايام يعني اللي تكون intéressée كما قلت لكم. هنايا شوفوا البنات، انا عجبني بزاف اللون بعد ما جربته، بعد ما زدت تاكدت منه، انه كاين des rouges à lèvres كي تجربيهم في يدك مش كيما تجربيهم في شواربك، باش تكونوا متاكدين من هذه المعلومة البنات. ما تجربيش في يدك وتقولي c'est bon عجبني، لازم تجربيه في شواربك. تما بعد تلقيه عند مول الحانوت، تلقيه عنده les applicateurs اللي يكونوا صغيرين، تستعمليهم حبيبتي وتشوفي اللون اللي يساعدك. ولا ما عندوش ما تجربيش في يدك، شوفي مع اللون، شوفي مع التقريب عجبني ما عجبنيش، ومنا تلقاي ولا عجبك ولا لا لا. اما تاع يدك ما تامنيش بيها. هنايا البنات، عندي هاد المرطب تاع سيمبول نموت عليه، يدير غير 10,000، يتباع في pharmacie، يتباع في الحوانت تاع ال cosmétique، هايل بزاف ومن ضمن المرطبات عندي. شوفي لو كان يكونوا شواربك ما بيهم والو وتقولي بلي راهم مرطبين، روحي ديري لي هذا ورقدي به، صباح تنوضي تلقاهم يتقشروا وحدهم، يتنحالك الجلد الميت بلا ما ديري لا تقشير ولا تنوض لك السخانه ولا هم يحزنون. هذا وحده يقشر لك البنات ويرطب لك ترطيب روعه، يهبل يهبل، ما يمد حتى لون الشوارب باش ما نكذبوش على بعضنا، ولكن هو من افضل المرطبات عندي، نموت عليه هذا. وكاين تاني مرطب اخر راني وريته لكم، واحد الفازلين صغير، هذاك تاني حاليا راني نستعمل غير فيه، هو هايل بزاف. دوكا ننتقلوا للجهة العلوية من الوجه اللي هما الحواجب. هذا اكثر منتج راهو دارج حاليا، يدير 35,000، مثبت الحواجب. تجي مع الشيتا تاعو كيما راكم تشوفوا، صابون، وماش من صابون هذاك اللي يبيض الحواجب، وماش من صابون هذاك اللي كي تقيسيها تلقاها تتحرك وحدها، ولا لو كان يضرب الريح يتفاصى، ولا لو كان تصب انه يتمسح، لا لا، يبقى لك كيما راه، حواجبك ما يتزعزعوش. خاصة الناس اللي حواجبهم كثيفين ولا الناس اللي تحب تمشط حواجبها حتى ولو كانوا خفاف، عليكم على هذا منتج هايل بزاف ومليح، يدير غير 35. شوفوا من الداخل كيفاش يجي، هايل بزاف البنات، صابون ولا جل، خليني نقول جل رايع بزاف. كاين الناس تقول لك ديري لاش بصابون تاع الطرف وديري به غير ما كلات انه يبيض لك، ولا صبت عليك النو c'est bon، هزي وجري وجهك من الاخر. ما بقى لي غير اني نقول لكم ان شاء الله يكونوا فادوكم هاد المعلومات كامل، وان شاء الله يكون هاد la vidéo كان خفيف ظريف عليكم. على بالي راني شوية متعطلة عليكم هاد الايامات، بصح بربي ان شاء الله راني رجعت لكم.